حال مبروك عليه، مبروك عليه. هو انسان اللي يستاهل، صراحة يستاهل، puisque عنده l'observation، عنده رايو، عنده une plateforme تاعو. D'après شد président تاع بارادو، عنده plateforme تاعو في الخدمة الشابه. انا il mérite، على كل حال il mérite. انا صراحة هو ولا روراوة، صراحة على روراوة على كل حال مد زعما ماشي راناش contre عليه ولا مد، بصح الحق يا خويا لحقت ساعته، ça y est، c'est vrai، donc il faut يخرج من الباب صغير الباب الكبيره. خير الدين زطشي انسان محترم، يعرف الكره الجزائرية مليح ونجح مع l'académie تاع بارادو. النتائج انا نشوفوهم اليوم، لاعبين في المستوى، يدي كره نظيفه، ونتمنوا له كل التوفيق ان شاء الله. Je pense que واسمو زطشي خير الدين, c'est l'homme providentiel. Apparemment, c'est le bon choix qu'ont fait les membres. C'est l'homme de la situation. Apparemment, il a une bonne expérience. الاتحادية الجزائرية justement راهي محتاجه لواحد اخر، تبديل، لازم نبدلوا. وزطشي عنده bagage كبير، il est intellectuel و en plus خدمتو هذا الشيء. هذه خمم يخدم البارادو، يخدم les centres de formation، parce que يخدم البارادو il a réussi، donc ان شاء الله تخدموك في les clubs الى الجزائر. هذه خدم، هذه تهلاي في les jeunes، après les seniors رزاف يسهل دفن les joueurs seniors، puisque ما خمم les jeunes، خمم une bonne formation نسعوا les joueurs. Bon، واش حبيت نقول، خير دين زطشي مبروك عليك اللي ربحت هاد الوسمو. حبيت برك نزيد لك عفسه، هذا ما كان، لو كان غير تشوف البنات شويه، parce que البنات بزاف محقورين في بلادنا، ال foot féminin بزاف راهم محقور. ماذا بينا لو كان genre t'investis في هاد العفسة تاني، ماشي غير الاولاد، تحب تزيد البنات. انا une footballeuse، راني حابة لو كان genre نتقدموا في ال foot féminin ويكون عندنا genre مستقبل فيه، وان شاء الله يا ربي كيما درت الدراري دير لنا لينا ان شاء الله، ويعطيك صحة. واش نقول لك؟ نقول لك يا ودي نحينا الرشوة تاع les arbitres هكذايا، ونحينا la violence في الستاد. اقسم بالله يا غير هما يديروا la violence في الستاد. وكما يقول لك ان شاء الله تجيب حاجة مليحة ال football تاع الجزائر، وانا نستنى في الستاد تاع براقي وتاع وهران و et cetera وقتاش ينفتحوا، وان شاء الله حابين نشوفوا البالون خو، وقت بلومي، وقت ماجر et cetera. وهذه هي، وخلونا من la violence وخلونا من البيرو خلاط هذا ما.